خلي بالك من نفسك يا كيمو يا حبيبي. تعال بقى للشخصية التانية، الشخصية الظريفة الجميلة الأمورة، المثقف قوي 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 قوي، واللي مفكر نفسه بيفهم قوي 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 قوي، محمد رجب الصحفي. حد يعرف مين محمد رجب يا جماعة؟ أصل أنا معرفوش والله، والله العظيم أنا معرفه. أنا يمكن كيمو ده أنا أعرفه، لكن محمد رجب ده أنا معرفوش. حد يقول لي كده في الكومنتات مين محمد رجب ده. عموما محمد رجب ده طالع على قناة الزمالك بيقول لك ايه؟ بيقول لك كلمة تحكيم فاجر دي بسيطة، وقال لك والله ان التحكيم ده تحكيم عوالم، ودول يروحوا يحكموا في ملاهي ليلية. دي اول نقطة في كلامه. والله انت راجل لسانك يعني اقول لك ايه، بينقط زفت. اولا فعلا الناس دول تحكيم فاجر، بس تحكيم فاجر لصالح نادي الزمالك، لصالح فرقتك، مش لصالح حد تاني. خلي بالك انت غلطت، وانا هقول لك انت غلطت في ايه قدام، وهقول لك انت اتقال لك ايه بعد الحلقة بالظبط، عشان تعرف ان انت طالع كلمتين انطرشولك في ودانك، وطالع تتكلم وتغلط من غير فهم ومن غير عقل. التحكيم ده اللي انت بتقول عليه فاجر، كل الدنيا عارفة ان هو تحكيم فاجر، بس لنادي الزمالك مش للنادي الاهلي. وما تزيفوش الحقيقة، وما تقلبوش الحقيقة، وما تقلبوش الوضع، وتجيبوا نفسكم في اماكن غيركم. يعني انت عمال تحاكم في التحكيم، رغم ان التحكيم ده هو اللي ادى نادي الزمالك اللي انت قاعد في قناته دي الدوري سنتين ورا بعض. التحكيم ده اللي بينزل نادي الزمالك كل مباراة حاطط في جيبه هدف تسلل هيتحسب له، يا اما ضربة جزاء، ومش بس ضربة جزاء، كمان طرد لعيب من الخصم. الاستاذ محمد رجب بيسأل سيادة الرئيس عبد الفتاح السيسي، وبيسأل وزير الرياضة، هو ليه ملف الفساد الرياضي في مصر ما بيتفتحش؟ ياه، احلى كلام انت قلته يا محمد يا رجب في الحلقة. كلنا بنبوس على رجل الناس كلها ان ملف الفساد في الرياضة المصرية يتفتح. لو اتفتح ملف الفساد في الرياضة المصرية هيبقى لك انت يعني تحية خاصة من الكل، انك انت شاركت وقلت على الكلمة دي. بس خلي بالك، خلي بالك، الفساد اللي اتفتح مش من مصلحتك ولا مصلحة فرقتك. وانت عمال تقول ان الزمالك بيشتغل في جو كله مؤامرات، رهيب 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 رهيب. يا سلام، رهيب رهيب رهيب. جو ايه مؤامرات ايه وبتاع ايه ورهيب ايه وبتاع ايه؟ جو ايه الرهيب اللي الزمالك شغاله فيه؟ ده الزمالك عامله ارهاب للدوله كلها. رئيس نادي الزمالك عامل ارهاب لرئيس الدوله، عامل ارهاب لكل رموز الدوله، عامل ارهاب للدنيا كلها، بيهدد في الدوله. كل شويه يطلع يهدد في الدوله، انا هتكلم انا هتكلم انا هتكلم، لو كلمت هفضح الدنيا. واخرتها النهارده بيهدد في بتاع الامارات، في الشيخ بن زايد.
وعلى فكرة هقول لك على حاجة، انت بعد ما خلصت الحلقة وطلبانك ان السيد الرئيس يفتح ملف الفساد، انت اتقال لك بعد الحلقة ايه اللي انت هببته ده يا محمد يا رجب؟ هو انت طالع مش عارف تتكلم يا محمد يا رجب؟ انا مطلعك تتكلم في حاجات معينة، رايح تقول ان احنا نعمل منظور بتاع الفساد. فساد ايه اللي يتفتح؟ ابقى فوق للكلام شوية، كنت هتتمد على رجليك يا محمد يا رجب. عارف ليه؟ عارف ليه؟ لان الفساد لو اتفتح ملكوش عيش خلاص يا بتاع رهيب. الفساد ده والحكام اللي انت، الفساد ده لو اتفتح والحكام ديت لو حكمت ضميرها وبقى في عدل زي ما انت بتقول يا محمد يا رجب، الزمالك كان زمانها في درجة تانية. محمد رجب بيقول ان العيال بتوع اليوتيوب اللي بتهاجم سيادة المستشار وبتهاجم الزمالك عايزين ينضربوا بالصرم. تعالى بقى، انا عايز اقول لك انا راجل على اليوتيوب ومن ضمن الناس اللي انت بتتكلم اللي عايزه تنضرب بالصرم. اقل رد عليك انا هقول لك على حاجه. اولا اليوتيوب مش عليه حد صغير، اصغر واحد على اليوتيوب ارجل منك مليون مره. اصغر واحد على اليوتيوب بيتكلم وانت بتعتبره بيهاجم الزمالك ولا بيهاجم النادي او بيهاجم المستشار بتاعك، هو ارجل منك وقاعد على قناته بيتكلم بالحق او بالعدل اللي انت ما تعرفوش. اللي قاعد على اليوتيوب ده قاعد حر نفسه، مش مسحوب بمخطمه من رقبته وبيتقال له انت تقول ايه وما تقولش ايه. اللي قاعد على اليوتيوب ده حر نفسه، بيقول اللي بيجي على دماغه، ما بياخدش سكرين شيت عشان يتكلم منه. اللي قاعد على اليوتيوب ده حر نفسه، مش بايع نفسه عشان قرشين، ولا بايع نفسه عشان فلان، ولا ايده مكسوره ولا عينه مكسوره عشان عنده قضيه ولا عنده بلوه ممسوكه عليه. بص لنفسك انت الاول. وضرب الصرم دي انت اللي تستاهل ضرب الصرم، وضرب الجزم تكون منعصى روس من روس البهايم. وبتهدد امين عمر وبتقول له مش هخليك تدخل في بيتك، مش هخليك تطلع من بيتك. طب انا عايز افهم منك حاجه، انت يا محمد يا رجب شغال ايه؟ انت شغال ايه؟ شغال بلطجي ولا شغال عربجي ولا شغال مطبلاتي، ولا انت كوكتيل من القذارة دي كلها؟ انت ايه بالظبط؟ يعني انت بتنتقد الحكام والمفروض تنتقد بطريقة تكون حضارية وبطريقة تكون جميلة حلوة عشان ترتقي بنفسك لانك راجل صحفي، لكن انت داخل بتحرت، داخل بتحرت. باسلوبك اللي ما يرتقيش لواحد يكون واخد اعدادية، وبتهدد في الحكام وفي نفس الوقت عايزهم يبقوا عادلين. ازاي دي؟ ازاي دي؟ عموما خلي بالك، انت لا هتقدر تمد ايدك على امين عمر ولا غير امين عمر، ولا تقدر تضرب حد بالصرم. انت تحافظ على نفسك بس وانت ماشي في الشارع، عشان مش يبقى اصغر ناس على اليوتيوب يشوفوك ويدوك بالصرم على دماغك ويرقعوا لك ازداغك بالصرم اللي انت بتتكلم عليه. عموما انا بديك نصيحة انك تمشي وتبقى تاخد بالك من نفسك، ويا ريت تعدل من نفسك وبلاش تبيع ضميرك وبلاش تبيع نفسك. شكرا اعزائي المشاهدين، والى ان التقي بكم في حلقة قادمة ان شاء الله. لكم تحياتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.